بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. سيداتي أنساتي سادتي، أسعد الله أوقاتكم، أهلا ومرحبا بكم. معكم أبو حميد، واليوم حلقة جديدة الحقيقة مهمة جدا تتعلق بموضوع يطفو على السطح مؤخرا كثيرا الحقيقة، وتدور حوله أبحاث عديدة جدا يتعلق بالبيئة والتغير المناخي، فارتأيت أني أتحدث عن هذا الموضوع. هو الموضوع طبعا اختصار شديد عن التحولات اللي حدثت أو المؤشرات اللي حدثت واللي أدت إلى تسريع عملية الكليما فاندل اللي هي تغير المناخ الكرة الأرضية. وطبعا هذا موضوع زي ما حكينا يطفو الآن على السطح، وأبحاث كثيرة تدور حوله وأقاويل، والحقيقة مجموعة إنذارات تلوح في الأفق. طبعا هن 6 نقاط حسب دراسات قد تكون مؤشر خطير. هاي ال6 توحي لنا بأنه فعلا في تغيير حقيقة في مناخ الأرض، وفي حتى يعني التوازن الطبيعي والمناخي والتضرر اللي حدث فيه بسبب هاي ال6 أشياء. نتعرف عليها بعد الفاصل. أول هاي الأشياء الحقيقة اللي هو ذوبان ما يسمى بالجليد الدائم، البيرما فروست بودن. ماشي، هاي موجودة طبعا في النطاقات اللي موجودة قريبة من القطب، زي سيبيريا، زي شمال أمريكا الشمالية. الحقيقة هاي المناطق تعتبر جليد دائم بالأحوال العادية. تمام، هاي يعني تعتبر أكبر مخزن بالنسبة للبودن للتربة لثاني أكسيد الكربون بالعالم، حيث تقدر نسبة يعني ثاني أكسيد الكربون مختزن في هاي تحت الجليد، يعني المكدس تحت الجليد، بحوالي من 1300 إلى 1600 مليار طن من ثاني أكسيد الكربون. وهي تعتبر حسب دراسة معهد طبعا أو بوست سام في ألمانيا تقدر بنصف كمية ثاني أكسيد الكربون المخزنة في تربة العالم ككل. ماشي، وطبعا هاي تعزى. ليش الكمية الهائلة هاي من ثاني أكسيد الكربون موجودة تحت هذا البودن؟ لأنه هذا يعود إلى العصر الجليدي. أثناء العصر الجليدي ونهاية العصر الجليدي، الحيوانات والنباتات اللي ماتت في هذاك العصر ماشي تكدست وتراكم فوقها الجليد مع مرور الوقت من العصر الجليدي، وظلت محتبسة يعني تحت البودن، تحت هاي الجليد الدائم، وخزنت إلى يومنا هذا. طيب الآن شو اللي بصير؟ حسب دراسة برضو أمريكية تقول بأنه المناطق هاي القريبة من القطب، خاصة سيبيريا وشمال أمريكا الشمالية، بين عام 1990 تقريبا ل 2016 بالفترة هاي زادت حرارة هاي المناطق 4 درجات مئوية. طبعا هاي زيادة كبيرة تعتبر في علم المناخ، مما أدى هاي الزيادة طبعا إلى ذوبان كمية كبيرة من هذا الجليد. وطبعا لما يذوب الجليد ماشي بتحرر ثاني أكسيد الكربون اللي موجود تحته واللي مكدس تحته منذ آلاف السنين، ماشي، وبصير يتحرر إلى الأتموسفير وإلى الغلاف الجوي. وطبعا حسب دراسة برضو إنه نسبة ما سرب من ثاني أكسيد الكربون من هاي البودن تحت اللي كان تحت الجليد واللي وصل إلى الأتموسفير تقدر ب 15%، وهي نسبة كبيرة طبعا تؤدي إلى تسريع الحقيقة من سخونة وتغير الغلاف الجوي وسخونته طبعا وزيادة الحرارة. هذا أول سبب. ثانيا، ذوبان الجليد في المحيط المتجمد الشمالي. ليش؟ لأنه له تأثير هام جدا حقيقة المتجمد الشمالي على تأثير المناخ. ليش؟ لأنه في شيء اسمه الآيس البيدرو كوبلونج، يعني الحرارة الشمسية أو الأشعة الشمسية الساقطة على الأرض أغلبها ينعكس في هذه المناطق بسبب خصائص الثلج ولونه، ماشي، ينعكس إلى الفضاء. الآن لما يقل نسبة الجليد في هذه المناطق في القطب الشمالي بتقل نسبة الأشعة المنعكسة الشمسية، وبالتالي تستقر وتبقى في الأرض، وبالتالي تساعد وتساهم في تسخين حرارة الأرض. أضف إلى ذلك أنه إذا بترتفع الحرارة كما هو متوقع في الدراسات 4 درجات مئوية في هذه المناطق تؤدي إلى زيادة منسوب سطح البحر 6 أمتار، وهذا طبعا ممكن يكون له تأثيرات كارثية مثل فيضانات وغيره. واللي أهم من ذلك أنه الجليتشا زي جزيرة غرينلاند اللي هي أكبر جليتشا في العالم، يعني جزر بدأت للحقيقة بسبب هاي الظاهرة وزيادة الحرارة
ماشي وزيادة مستوى سطح البحر بدأت تغوص شوي شوي، وبالتالي تدخل في نطاق التيار الهواء الساخن اللي موجود بالبحر، وبالتالي بلش الجليد يذوب بشكل كبير منها، حيث يعني قدرت تقريبا ب 762 مليون متر مكعب يذوب يوميا من جزيرة غرينلاند. وهي طبعا تساهم برضو بدورها في زيادة منسوب سطح البحر أكثر وأكثر، مما يؤدي في المستقبل إذا استمر الوضع على ما هو إلى كوارث وفيضانات في خاصة أوروبا، غرب أوروبا وشرق أمريكا الشمالية. ثالثا، وهي نقطة مهمة جدا الحقيقة، اللي هي التحطيب الجائر والحرائق التي تحدث في الغابات، خاصة الأمازون والغابات الصنوبرية الشمالية زي سيبيريا وأمريكا الشمالية. الحقيقة الشجرة تعتبر، طبعا هاي المناطق تتعرض الآن للأسف إلى موجة جفاف بسبب تغير المناخ العالمي، وإلى حرائق وتحطيب جائر لأغراض صناعية وغيراته. الشجرة الآن تعتبر طبيعيا برضه يعني مصدر لتخزين ثاني أكسيد الكربون زي الجليد، تمام، تخزن ثاني أكسيد الكربون. الآن لما تموت الشجرة ينبعث، ماشي، يتحرر ثاني أكسيد الكربون ويصل إلى الأتموسفير. مش بس تأثير على موازنة ثاني أكسيد الكربون الشجر مهم والغابات، بل على حتى مناخ أو طقس هاي المناطق، حيث إنه تعتبر برضه يعني مصدر للرطوبة للغلاف الجوي. تعتبر الشجرة، ليش؟ لأنه الأوراق وأوراق الشجرة ينبعث منها رطوبة عن طريق الندى وغيره، يصل إلى الأتموسفير فيزيد من رطوبة الأتموسفير فتهطل الأمطار، ماشي. الآن لما يتناقص الغطاء الغابي تتناقص هاي الفاعلية وتتناقص رطوبة الغلاف الجوي في هاي المناطق، وبالتالي يقل تساقط الأمطار، وبالتالي ينعكس على التربة وعلى جفاف التربة، اللي بدوره ينعكس على مقاومة الشجرة على الوقوف والبقاء على قيد الحياة، فبتموت. وفعلا هذا هو الاتجاه اللي الآن قاعد بصير في هاي المناطق. للأسف عم تتعرض كثير من المساحات الغابية الحقيقة في الأمازون إلى الموت بسبب جفاف التربة وجفاف الطقس الناجم عن التحطيب الجائر وتناقص ونضوب حقيقة كمية هاي الأشجار. طبعا الأمر خطير جدا، يعني وإن استمر الوضع على ما هو حسب دراسة سيصبح منطقة الأمازون بدل ما يكون مخزن لثاني أكسيد الكربون مصدر للأتموسفير. يكفي أن نعلم أنه الأمازون طبعا يعتبر يحدث في منطقة الأمازون ربع الموازنة ثاني أكسيد الكربون العالمية. لذلك يطلق على الأمازون رئة العالم الخضراء، الرئة يعني من كثر ما هي، طبعا بسبب مساحته الشاسعة والهائلة، ولكن عم ينقص هاي المشكلة، فبالتالي إذا استمر الوضع على ما هو كارثة ستحدث. طبعا يقدر كمية ثاني أكسيد الكربون المختزنة في الأمازون من 80 إلى 120 مليار طن. طبعا هاي الكمية إذا وصلت إلى الغلاف الجوي ستسبب كوارث. رابعا، ما يسمى بالميثان هيدرات، يعني هيدرات الميثان، غاز الميثان. طبعا هاي في أراضي أو في قاع المحيطات أو البحار، ماشي. ليش اسمها ميثان هيدرات؟ لأنه بيكون الميثان مرتبط بالآيس، الجليد، ماشي، وغالبا بتكون البحار منجم له، فبكون غالبا هو مش بس مع جليد، بكون أيضا متواجد مع صخور ورمال، فيسقط إلى قاع البحار. الآن لما ترتفع درجة حرارة البحر الناجمة بسبب ارتفاع المناخ العالمي، ترتفع درجة حرارة البحر، فهنا يذوب الجليد اللي مرتبط فيه ومخزن فيه الميثان، فينبعث، بصير حر، فرايجزيتست، ماشي، فبزيد نسبته فيصل إلى وين؟ إلى الأتموسفير. وطبعا احنا بنعرف إنه الميثان على الأتموسفير أخطر من ثاني أكسيد الكربون. خامسا، البحار تمتص ثاني أكسيد الكربون، خاصة ثاني أكسيد الكربون المنبعث من النشاطات البشرية. الحقيقة 40% من كل ثاني أكسيد الكربون اللي يصدر عن الصناعة وغيره من الأنشطة البشرية يمتص في البحار، 40%. ليش؟ لأنه بسبب الأعشاب البحرية والطحالب اللي موجودة فيه. الآن في الأحوال العادية يمتص الأعشاب البحرية هذا ثاني أكسيد الكربون الزائد في الأتموسفير، فتموت هاي الطحالب، ماشي، أو الأعشاب البحرية، فتسقط إلى قاع البحر ويسقط معها ثاني أكسيد الكربون فيستقر في قاع البحر. الآن مع ارتفاع درجة الحرارة اللي صاير الآن بالعالم بسبب تغير المناخ العالمي، تقل هنا الحقيقة مع ارتفاع الحرارة نسبة الأكسجين في البحار. لما تقل نسبة الأكسجين في البحار تنعكس بدورها على نمو هاي الطحالب والأعشاب البحرية، وبالتالي تقل قدرة هاي الأعشاب على امتصاص ثاني أكسيد الكربون الموجود في الغلاف الجوي، وبالتالي بتبطل البحار تمتص بالأحوال العادية ثاني أكسيد الكربون زي ما كانت قبل، فبتزيد هون تركز نسبة ثاني أكسيد الكربون بالأتموسفير.
سادسا وأخيرا ما يسمى بتيار الخليج. الحقيقة تيار الخليج يعتبر مهم جدا. هذا طبعا تيار الخليج ليش يعتبر مهم؟ لأنه يعتبر زي المكيف بالنسبة لشمال أوروبا وشمال أمريكا الشمالية، زي بيعمل يعني زي الكونديشن، ولولا لتجمدت أوروبا، شمال أوروبا بالكامل، وأصبحت آيس. ماشي. طبعا هذا تيار الخليج بصراحة باختصار شديد هو التيار الذي يحدث في المحيط الأطلسي. طبعا منبعه خليج المكسيك، وينتقل إلى شمال أوروبا وشمال أمريكا الشمالية، ويساهم بنقل التيار الدافئ من الجنوب إلى الشمال، وبالتالي يساهم في يعني تسخين هذه المناطق الشمالية القريبة من القطب شمال أوروبا، وجعلها معتدلة المناخ ولا يحدث فيها تطرف حراري وانخفاض شديد في الحرارة. ماشي. لوحظ في الآونة الأخيرة أو في منتصف خلينا نقول القرن الماضي العشرين، لوحظ أنه بلشت هاي المناطق تزيد البرودة فيها على غير العادة. السبب بعد الأبحاث طبعا اتضح بسبب ضعف أو بطء، زيادة بطء هذا التيار، تيار الخليج. طبعا ليش؟ طبعا اللي صار أنه كمية يعني التيار الدافئ أصبح أضعف الواصل إلى شمال أوروبا وإلى شمال الأطلنطيك، بسبب طبعا ذوبان الجليد زي ما حكينا، بسبب ارتفاع درجة الحرارة، وبسبب الأمطار الناجمة عن ذلك في هذه المناطق. فصار هون عندنا سقوط للمياه الماء الحلوة، وطبعا المياه الحلوة أثقل فيزيائيا وكثافتها أعلى من المياه المالحة. فلما بتنزل على البحر الأمطار بسبب أو ذوبان جليد زي جرينلاند مثلا، تغوص هاي أو تسقط أو تنزل يعني المياه الحلوة تحت المياه المالحة، فهون بتغير من كثافة ويعني تركيب المياه في المحيط الأطلنطي، الكثافة تتغير، فهون بصير لخبطة، فيؤثر بذلك أو يعطل من تيار الخليج ويجعله أكثر ضعفا حقيقة، وبالتالي يصبح أضعف وأقل وصولا إلى هذه المناطق. وطبعا هذا بدوره يؤدي إلى نتائج كارثية وربما تكون في المستقبل. بس يعني هاي هي النقاط الستة اللي الآن يعني زي ما بقولوها النقاط الساخنة اللي من خلالها بدأ حقيقة مناخ الكوكب يتغير بسبب هاي المؤشرات الخطيرة اللي تعتبر النقاط المركزية الهامة اللي يجب الحقيقة الآن والجهود تتضاعف لمحاولة السيطرة خاصة على المناطق الستة هاي. والهدف الآن من يعني الموضوع أكثر شيء طبعا هو يقال إنه إذا ارتفعت درجة الحرارة إلى درجتين مئويتين تحدث يعني ما يخشى عقباه. ماشي. إنما إذا الهدف الآن لتسيل إنه ما نصلش لدرجتين زيادة، يعني محاولة البقاء عند 1.5 زيادة بس، وتقليل من انبعاث ثاني أكسيد الكربون طبعا حسب المعاهدات المطروحة الآن الدولية اللي بيحاولوا ينزلوا على الأقل 8% من انبعاثات ثاني أكسيد الكربون عالميا. ماشي. طبعا جهود كثيرة الآن سأفرد لها حلقة فيما بعد عن نتائج وجهود يعني الطرق المتبعة لمحاولة تقليل الزيادة في درجة الحرارة وجعلها في درجة وما تصلش للدرجتين. مشان ما نطول عليكم يعني راح أفرد لها لحالها حلقة ثانية. هذا كان كل موضوعي اليوم، اللي هو أهم النقاط الرئيسية اللي أدت الحقيقة إلى ارتفاع درجة الحرارة وتغير المناخ العالمي. إن شاء الله تكون حلقة عجبتكم. إذا عجبتكم ما تنسوا الاشتراك. كان معكم أبو حميد، نلتقي إن شاء الله في حلقات قادمة. شكرا للإصغاء وإلى اللقاء.